السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى الف خير ان شاء الله. اليوم جيتكم فيديو جديد، وقبل ما نبداو في هذا الفيديو حبيت نقول لكم صحه صيامكم وصحه فطوركم. تقبل الله منا ومنكم الصيام والقيام، امين يا رب العالمين. وبما اننا في العشر ايام الاولى من شهر رمضان اللي اولها مغفره، نتمنى انه ربي يغفر لنا كامل الذنوب ويرفع علينا هذا الوباء ان شاء الله وباذن الله. اذا بما اننا في العشر ايام الاولى، يعني في نهايه هذه العشر ايام الاولى، حبيت نشارك معكم هذه الطاوله المتواضعه جدا، بها بالاطباق تاعها. هنايا كيما راكم تشوفوا معايا راني بديت نجهز في الطاوله نتاعي. هنايا لما نبدا نجهز في الطاوله راني عارفه واش راح نحط كاطباق في الطاوله تاعي. اذا راح نحضرها على حسب الاطباق تاعي اللي راح نحطها. كيما راكم تشوفوا معايا هنايا راني بديت نحط في الصحون تاعي. حطيت اولا لي سات دو طابل، حطيت هذوك الصحون. هاد الصحون كنت شاركتهم معكم في مشترياتي. هذه هي الطريقه الثانيه اللي كنت نفكر باش نحط بها. كيما راكم تشوفوا معايا حطيت هذوك الصحون، حطيت فيهم هذوك لي بول، ايضا حطيت الكؤوس. وهنايا راني نحط في المعالق اللي نحتاجهم، او الملاعق عفوا، اللي نحتاجهم في الطاوله نتاعي. اذا هنايا اول حاجه بديت نحضر في الطاوله تاعي كما قلت لكم على حساب الاطباق اللي رايحه نحطها نهار اليوم. هنايا بعد ما نجهز الطاوله رايحين تشوفوا معايا ايضا كامل الاطباق رايح نحضروها يعني مع بعض ونحطوها، وان شاء الله تعجبكم وتنال رضاكم وتديو لو كان غير فكره واحده من هاد الاطباق. اذا بلا ما نطول عليكم رايح نمر مباشره. وهنا البنات اول حاجه بديت بالحريره تاعي. هنايا انايا عندي يوميا الحريره تاع التشيشه، يعني ما يحبوش نوع اخر تاع الحريره. هنا لازم ندير لهم الحريره تاع التشيشه، يعني ما نجمش ندير شوربه او شوربه فريك. المهم هنايا بعد ما درت الخضر تاعي كما شفتوا الطيب، هنايا طحنتها، بعدها رميت عليها التشيشه على هذا الشكل. قومتها ودزت لها القزبر من الفوق وحيتها بجيه. ايضا في نفس الوقت كنت حضرت الفلفل تاعي كما راكم تشوفوا معايا. هنايا ما درتش كميه كبيره، فقط على حسب العائله تاعي، على حسب اللي ناكلو حنايا. حيدته ايضا بجيه. هنايا بديت نحضر في المملحات نتاوعي. اولا بديت بلي فاندوس. هاد الوصفه راح نحطها لكم في فيديو مستقل ان شاء الله وباذن الله. هاد المملحات تجي روعه، اسمها لي فاندوس. كاين بزاف تاع الناس اللي يعرفوا هاد الوصفه، لكن ممكن ان الطريقه تختلف، وكاين اللي ما يعرفوهاش. بالنسبه لي ما يعرفوهاش، هذه هي الوصفه تاعها. كما راكم تشوفوا معايا هنايا درت نصف لتر من الحليب. هنايا ممكن انكم تنقصوا او تزيدوا على حسب العائله تاعكم. خديت انا نصف لتر من الحليب، حطيت لها 5 ملاعق كبيره من المايزينا او النشاء. ضفت لها ملعقه صغيره من المارغرين. ايضا ضفت لها الفلفل الاسود. وهنايا بديت نحرك في الخليط نتاعي بلا ما ننسى. هنا وضعت كميه من الملح لكن قليله لانه راح نحط فيها كميه من الاجبان. اذا بعد ما وضعتها فوق النار وتعقدت لي على هذه الطريقه، هنايا رايحه نضيف لها هذيك القطعه تاع الشاف او طاغتينو، اي نوع من الجبن يكون متواجد عندك من هذه النوعيه تاع المربعات. ايضا هنايا ضفت لها الجبن تاع جوده او فروماج روج. من الاحسن انكم تستعملوا نوعيه جيده هنايا باش ما يفتح لكمش في المقلاة لما تكونوا تقليوها. اذا هنا نخلطها جيدا. بالنسبة للحم المفروم أنا ضفت لها هنا كمية قليلة فقط. إذا كان متواجد عندك، كان بايت عندك ديجا طيبتي باللحم وبقى لك يعني هاد اللحم المفروم، ممكن انك تضيفيه اللي بايت لك، او الدجاج او التونه. هنا بعد ما خلطت الخليط نتاعي على جا القوام تاعه على هذا الشكل، هنايا راح ندخله للثلاجه. هذا توجدوه على بكري. هنايا راح نغطي عليه وندخله للثلاجة على الأقل مدة ساعة في الثلاجة حتى يشد روحه جيدا. بعدها نجمو نخدموهم. اذا انا هنايا دخلتها للثلاجة تاعي، ومن جهة اخرى بديت نحضر في الشربات تاعي اللي راح نخدمو بسبوسة مصرية 100%. هنايا عطاتني هاد الوصفة ما كوزين، هي متزوجه مع واحد مصري وتروح لمصر يعني، وهي جابت لي هذه الوصفه مدتها لي. تجربوها البنات والله اللي تجي روعه. وناجحه 100% بالنسبه للمبتدئات اللي اول مره يديروها راح تنجح معاهم. اذا هنا بديت بالشربات كما شفتوا معايا. حطيت كيلة من السكر، ضفت لها كيلة 2 كيلات عفوا من الماء البارد. راح نخلطهم. ممكن انكم تضيفوا لها شريحه من الليمون
او قطرات من الليمون وتحطوها فوق النار. من جهه اخرى بديت نحضر في البسبوسه تاعي. بالنسبه للمكونات اللي نحتاجها هنايا، عندي سميد متوسط كما راكم تشوفوا معايا، هذا سميد متوسط. هنايا نحتاج منها زوج تاع الكيلات. عندي كيلة تاع السكر، وعندي نصف كيلة تاع النوا كوكو. هنايا الكيلة انتم تحكموا فيها، سواء تكيلوا بكأس او بليبول كما اللي راني كيل انا. عندي ايضا كيلة من الحليب، وكيلة من المارغرين، وعندي لافاني وخميرة الحلوى. بلا ما نساو هنا قرصه تاع الملح، انا ما وضعتهاش نسيتها، لكن ممكن انكم تضيفوها ايضا. هنايا خلطت كامل النواشف حطيتهم مع بعض. رايحه نضيف ايضا خميره الحلوى ولافاني ونخلطهم جيدا. بعدها رايحه نضيف المارغرين. بالنسبه للمارغرين، كيلو تاع المارغرين هنايا ممكن انكم تضيفوا نصف مارغرين ونصف زيت، لكن باش توضعوها كامل زيت هنايا انايا عمر ما جربتها فقط بالزيت، نجربها فقط بالمارغرين. اذا هنايا راح نضيف المارغرين تاعي ونبسس هذاك السميد. بعد ما نخلطه جيدا كامل السكر والنواه كوكو يتخلط لي مع السميد جيدا، هنايا بعدها عاد نضيف هذاك المارغرين. وبالنسبه للمارغرين هنايا لازم تكون بارده، ما لازمش تكون سخونه. على هذه الطريقه رايحه نبسس كامل هذاك السميد تاعي، وبعدها رايحه نضيف الحليب. هنايا الخليط تاعي راح يجيني مطلوب بزاف، ما راحش يجي تشد روحه كما راكم تشوفوا معايا. هذا هو القوام تاعه، يجي خليط سائل على هذه الطريقه. بعدها هنايا راح انا طبعا راني شعلت الفرن تاعي 15 دقيقه قبل ما نحط البسبوسه تاعي طيب، راه يسخن لي. هنايا خديت هذه الصينيه دهنتها بكميه من المارغرين او كميه من الزيت اللي تكون عندك. ايضا فرغت هذاك الخليط نتاعي على هذا الشكل. هنايا ما لازمش نضغطوا عليها، هنايا فقط راني نسويها شويه وبعدها نخبطها زوج خبطات وتكون تسوات لي نيشان. هنا بعد ما طابت لي البسبوسه تاعي والشربات تاعي راها بارده، مباشره وهي سخونه نفرغ عليها دوك الشربات اللي يكونوا باردين على هذه الطريقه. هنايا زينتها بكميه من انواع كوكو. هنايا التزيين يبقى اختياري، اذا كان عندك كاوكاو او تخليها كما راها انتيا وكيفاش تحبي تزيني البسبوسه تاعك. هنايا حطيتها بجهه تبرد لي. من جهه اخرى خديت المقله باش نحضر الحشوه تاع البوراك تاعي. هنا قطعت كميه من البصل، هنا تقريبا زوج حبات متوسطين تاع البصل او حبه ونصف كبيره من البصل، تفرميها جيدا. هنا راح نضيف عليها كميه من الزيت على هذه الطريقه، وراح نوضع هذيك البصله تاعي تتقلى لي جيدا فوق النار. بعد ما تقلات لي على هذا الشكل راح نضيف عليها اللحم المفروم على هذه الطريقه، ايضا راح نقليهم مع بعض. بعد ما يتقلاو لي راح نتبل. هنا التوابل اللي نحتاجهم، عندي فلفل اسود، عندي زعفران، عندي كركم، عندي كمون، وعندي زنجبيل. بعدها راح نضيف ايضا كميه من الملح، ما لازمش نكثروا على حسب فقط الكميه اللي استعملتيها. ونضيف لها ايضا كميه من المعدنوس لا باس بها. بعد ما قليتها على هذه الطريقه كما راكم تشوفوا معايا، هنا الخليط تاعي راهو جاهز. رايحه نحطه بجيه. هنايا لما نحب نحضر البوراك تاعي في الدقيقه الاخيره تاع التجهيز الطاوله، رايحه نبدي نحضره معكم ان شاء الله. من جهه اخرى هنايا رايحه نحضروا عجينه او مطلوع الميكسور. هنايا نحتاج الى المواد التاليه، نحتاج الى سميد رقيق هذاك تاع المطلوع اللي نعجنوا به. عندي ايضا ملعقه كبيره مملوءه من الخميره، خميره الخبز. عندي سكر وعندي ملح. بالنسبه للسكر نحتاج ايضا الى ملعقه كبيره مملوءه من السكر، راح نضيفها الى هذاك السميد. راح نضيف لهم ايضا 3 ملاعق كبيره من الزيت على هذا الشكل. وراح نضيف هنايا كيلة من الماء الدافئ، وننزل لها ايضا نصف كيلة من الماء الدافئ، يعني عندي كيلة ونصف من الماء الدافئ. رايحه نشغل الخلاط نتاعي على هذه الطريقه. لما ينخلط لي مليح جيدا مده دقيقتين الى 3 دقائق، يجي القوام تاعه كما تاع البغرير، يجي شويه ثقيل على هذه الطريقه. بعدها رايحه ناخذ الفرينه تاعي. هنايا انا كيلت كيله الاولى تاع الفرينه، عفوا هنايا راح نضيف ايضا الملح، ما تنساوش الملح. فرغت الكيله الاولى، والكيله الثانيه راح نضيفها غير بالسياس. هنايا انا العجينه تاعي خدات لي كيله ونصف من الفرينه. هنايا على حسب النوعيه تاع الفرينه، كاين الفرينه اللي تشرب وكاين الفرينه اللي ما تشربش. اذا القوام تاعه يجي شويه مطلوق، ما راحش يجي شاد روحه مليح وما يجيش مطلوق بزاف.
يعني يجي متوسط كما راكم تشوفوا معايا هنايا، يجي خفيف شويه. هنايا راح ندهن العجينه تاعي فقط باش ما تلصقليش في البول على هذه الطريقه. وبعدها راح نغطي عليها ونخليها تخمر بجيه. من جهه اخرى راح نحضر العصير تاعي كما راكم تشوفوا معايا هنايا. حطيت هذاك الفراز اللي كنت جمدته في المجمد، ايضا هذاك المركز تاع العصير الليمون على هذه الطريقه، وزدت لها لتر من الماء. هنايا هذا المركز تاع الليمون كنا خدمناه مع بعض، راح نخليه لكم في صندوق الوصف الرابط تاعه. حطيته بجيه يبرد لي في الثلاجه. ايضا راح نحضر لهم هنايا سلطه الفواكه، طريقه جد سهله. هنايا ما تحتاج لا عصير لا حتى حاجه، فقط بالياغورت وتجي بنينه. جربوها البنات وسهله التحضير. هنايا فقط المكونات تاع الفواكه اللي يكونوا عندك في الدار. هنايا خديت هاد ديفيغين الصغار، حطيت فيهم كميه من الاناناس من تحت، حطيت شويه تاع الياغورت، ايضا طبقه من الفراز ياغورت، طبقه من الموز والياغورت، ومن الفوق حطيت لها البرتقال وزينتها بهذوك الحبات تاع الفراوله. وها هي السلطه نتاعنا جاهزه، نتاع سلطه الفواكه. من جهه اخرى بعد ما خمر لي العجين تاعي كما راكم تشوفوا معايا هنايا، رايحه نهبط له هذيك الخميره تاعه على هذه الطريقه. وهنايا عندي كميه من السميد اللي كنت عجنت به، هذاك الدقيق الرقيق او السميد الرقيق كامل، رايحه نقطع فيه العجين تاعي. هنايا راح ندير خبيزات صغار، وهنايا اذا حبيتوا ديروهم زوج خبزات كبار ما في حتى اشكال. انا درت هنايا على حساب العائله تاعي 5 تاع خبزات، درت لولدي الصغير درت له خبيزه صغيره، هنا كل واحد الخبزه تاعه. اذا هنايا بعد ما قرصتهم في هاد السربيته راح نغطي عليهم ونخليهم يخمروا، بعدها راح نطيبهم. هنايا بعد ما بردت لي لي فاندوس تاعي، الخليط تاع لي فاندوس تاعي كما تشوفوا معايا، هذا هو القوام تاعه هنا بعد ما يبرد لك. هاد الكميه انا راح نستعمل نصف الكميه، والكميه الاخرى راح نخليها الغدوه ان شاء الله وباذن الله. راح نخدم بها المملحات تاعي، وراح نضيف معاها ايضا حاجه اخرى اذا كتب ربي. هنايا بعد ما بردت لي كما قلت لكم، هنايا راح ناخذ كميه لازم نعصر عليها جيدا هنا باش تمسك لي مليح. بعدها نرمدها في الفرينه ونحطها في الصحن كما هكذا. هنايا ممكن انكم تشكلوهم على هذا الشكل او على شكل دوائر، هنايا لكم الاختيار. بعد ما شكلتهم على هذا الشكل ورمتهم في الفرينه، هنا راح نفوتهم في البيض وفي لاشابلور، وبعدها رايحه نقليهم. اذا راني رايحه نواصلها على هذه الطريقه. بعد ما نكمل كامل لي فاندوس تاعي رايحه نقليهم هما والبوراك. اذا هنايا راح نمروا ايضا للبوراك. هنايا خليت لكم الحبه التاليه نشاركها معكم. هنا كنت شويه مقلقه لانه كان قريب يأذن. كما شفتوا معايا خديت كميه من الجبن وحطيت هذيك لافارس وقليتهم على هذه الطريقه. وهنايا تاني راني نقلي في لي فاندوس تاعي. بعد ما كملتهم القليان، هادو هما الشكل النهائي تاعهم. اذا هنايا بعد ما كملت القليان رايحه نطيب الخبز تاعي ايضا هنا باش ياكلوه سخون. ومن جهه اخرى راني دايره لي بغوشات هادو تاع الدجاج. هنايا ما قديتش نشاركهم معكم ايضا. وراني دايره ايضا البطاطا تاعي سوطي. فقط هادو هما الاطباق اللي حطيتهم لها اليوم. اذا بعد ما يطيبوا لي كامل هاد الاشياء رايحه نحطوا الطاوله تاعنا مع بعض. هنايا بعد ما كنا جهزنا الطاوله تاعنا من قبل، هنايا ايضا السلطه. سمحوا لي البنات ما قدنيش الوقت، كنت مقلقه ما قديتش نشارك معكم ايضا السلطه. فقط هاد السلطه انا حضرت طيبت الرز، زدت لها شويه تاع المايونيز والطونه، وزينتها بهذاك البيض فيته. ايضا كميه من الطماطم، او اذا كان عندكم لي طوماط سوريز تجي احسن. وهنايا ضفت لها ايضا حبه زيتون اسود. هذا هو فقط تزيين بسيط جدا على هذا الشكل. اذا حطيت السلطه تاعي، كل واحد حطيت له السلطه تاعه. هنا حطيت لهم كميه قليله على حسب ما ياكل الواحد. ايضا حطيت هذوك الشباك هذوك السليلات مانيش عارفه كيف يسموهم. المهم حطيت لهم لي صاليط تاعهم فيهم، حطيت لهم كل واحد زوج حبات تاع لي فاندويس وزوج حبات تاع البوراك. اذا هذا هو الحطه تاع نهار اليوم. ايضا حطيت هذوك لي سالاد دو فروي، كل واحد الفيغين تاعه قدامه. هنايا ما حبيتش نكثر لانه كما راكم عارفين مع الصيام الواحد ما ياكلش كميات كبيره. حتى لي صالي انا هنايا ما كلاوليش بزاف، كلاو فقط الكميات اللي قدروا ياكلوها. اذا هنايا حطيت ايضا هذيك السلطه الحاره هنا تاع الزيتون. ايضا حطيت هذاك الجو اللي حضرناه او العصير تاع الليمون والفراوله. ايضا حطيت هذيك الحليب في هذيك القرعه الصغيره.
رايحه نحط ايضا الماء معاه الكيسان تاعه. ايضا رايحه نحطوا الخبز تاعنا تاع المطلوع تاع نهار اليوم اللي حضرناه على هذه الطريقه. هنايا راهو سخون، رايحه نعدله باش يبرد لي شويه. رايحه نوريلكم كيفاش جاني المطلوع تاعي. ايضا رايحين نحطوا الصحن تاعنا او الطبق الرئيسي. هنايا درت البطاطا سوتي مع لي بروشيت تاع الدجاج. هنايا ايضا الفلفل تاعنا اللي حضرناه مع بعض. وهذه هي الطاوله تاعي تاع نهار اليوم. نتمنى انها تنال اعجابكم وكنت خفيفه ظريفه عليكم، فسمحوا لي البنات الا كان طولت عليكم. نتمنى انها تنال اعجابكم. هنا بالنسبه للتمر انا ما حطيتهاش، لكن راح نخلي لكم صوره فقط في الاخير كيفاش حطيت التمر تاعي. هنايا نسيتها، سمحوا لي لانه كان قريب ياذن، وهنايا بغيت نغتنم الفرصه باش نصور الاز قبل ما يجمعوا يبداو ياكلوا. اذا هذه هي الطاوله تاعنا تاع نهار اليوم. نتمنى انها تنال اعجابكم وتاخذوا ولو فكره منها. وما بقى لي غير نقول لكم صحة فطوركم وصحة صيامكم، وربي يتقبل منا صالح الأعمال إن شاء الله. وإن شاء الله نكملوا هذا الشهر على خير. اللهم تقبل منا الصيام والقيام. وما بقى لي غير نقول لكم البنات دمتم في رعاية الله وحفظه، وإلى وصفة أخرى ولقاء آخر، وسلام.